Bien, Monsieur le Premier ministre, Messieurs les ministres, Mesdames, Messieurs, je suis très heureux de recevoir aujourd'hui en visite officielle à Paris le Premier ministre de la République d'Irak, Monsieur Haider al-Abadi. ومثمرة وودية. هذه المحادثات سمحت بإرساء شراكة جديدة بين فرنسا والعراق. بلدانا لديهما علاقات قديمة ووطيدة، وفي الماضي كانت لدينا تعاون مع العراق في مجالات مختلفة. فرنسا تابعت كل الاضطرابات التي شهدتها الشرق الأوسط في العقدين الماضيين، وحيث عانى العراق من الكثير من هذه الاضطرابات نحن قمنا بتنديد بهذه أعمال العنف، ونحن الآن بطبيعة الحال شريكان ونفتح صفحة جديدة في هذه العلاقات الثنائية. أريد أن أشكر السيد رئيس الوزراء على حضوره اليوم في باريس في سياق ليس بالسهل في بغداد، حيث القوات العراقية سيطرت على الحويجة، والاستفتاء الذي أدى إلى بعض عدم اليقين أو عدم اليقين بعد الاستفتاء، وأيضا وفاة رئيس السابق العراقي جلال الطالباني. وأنت هنا السيد رئيس الوزراء جئت مع وفد كبير برفقة العديد من الوزراء، وأنا أشكرهم جميعا. هذا يبين أهمية العلاقات الاستراتيجية بين بلدينا والشراكة التي نريد بناءها. العنصر الأول الأساسي بطبيعة الحال يكمن في مكافحة الإرهاب، ولقد كررنا على التزامنا التام في إطار التحالف من أجل مساعدة العراق لدحر داعش وجميع أشكال المنظمات الإرهابية. في الأسابيع والأشهر القادمة ستكون حاسمة من أجل الانتصار في هذه المعركة. اعتبارا من خريف 2014 تدخلت فرنسا في العراق في إطار متعدد الأطراف في إطار التحالف في قيادة الولايات المتحدة الأمريكية. نحن سنعمل حتى النهاية، وطالما كان ذلك ضروريا من أجل مساعدتكم. أريد هنا أن أقول وأن أكرر بأن قواتنا منخرطون إلى جانب قواتكم في الخطوط الأولية، ونحن سنقف إلى جانب العراق حتى الدحر داعش بشكل كامل. بالإضافة إلى التعاون العسكري الذي يشكل أولوية، هناك أيضا وتحدثنا عن انخراطنا في المنطقة، ولقد شرحت للسيد رئيس الوزراء إرادتنا في تعزيز مجموعة الاتصال، هذه المبادرة المتقدمة بشأن سوريا. نحن استطعنا أن نقوم بجمع المدراء السياسيين في إطار الدول الخمس دائمة العضوية، ونحن على تواصل مع جميع القوات السياسية وعلى قادة المنطقة من أجل توطيد وتعزيز هذه الأداة السياسية المهمة من أجل إضفاء الاستقرار على سوريا، ومن أجل أيضا إضفاء الاستقرار على العراق. بالإضافة إلى ذلك كله، لقد تحدثنا أيضا عن التحديات التي ينبغي مواجهتها في العراق، تحديات سياسية اقتصادية وقطاعية. لقد أشرت خلال حديثنا عن رغبة فرنسا العميقة من أجل انخراط العراق في المصالحة الوطنية. كما ذكر، نريد أن يكون هناك حوكمة شاملة تستجيب لجميع تطلعات مكونات المجتمع العراقي بما فيهم أكراد العراق، حيث لفرنسا معهم علاقات صداقة، وإن فرنسا كانت دائما تدرك ومشغولة بأوضاع الكرد. وأنا ذكرت قبل الاستفتاء وبعد الاستفتاء نحن نريد استقرار العراق وسلامة العراق ودولة قوية في العراق، وبالتالي من الأهمية بالمكان في الأسابيع والأشهر المقبلة أن يكون هناك حوار يؤكد على احترام وسلامة وسيادة العراق.
وبالتالي هناك طريق احترام حقوق الشعوب والشمل السياسي، ويسمح أيضا الإطار الدستوري واستقرار وسلامة العراق، وهذا هو الطريق الذي نريد أن نواكبكم فيها. نحن نعرف بأن الاستفتاء الذي أجري بمبادرة من رئيس إقليم كردستان في 25 من سبتمبر، وأنا ذكرت بأنه حاليا الهدوء وضبط النفس هو السائد. إن فرنسا هي مستعدة إذا كان القادة العراقيون جاهزين. فرنسا جاهزة للقيام بالوساطة من قبل الأمم المتحدة، ونحن هنا نشيد بجهود مبعوث الأمم المتحدة ينكوبيس إلى العراق، ونحن مستعدين لمساعدته في الأسابيع والأشهر المقبلة. إن المصالحة الوطنية وإعادة البناء والاستقرار هي التي مش وحدها فقط من شأنها أن تؤدي إلى سلام شامل. ليس علينا فقط أن ننتهي من انتهاء الحرب ضد داعش، ولكن علينا أيضا أن نفوز بالسلام ونحقق السلام في العراق. وهذه هي المهمة التي تريد أن تشارك فيها فرنسا. لقد بينتم من خلال التزامكم أن تجعلوا من العراق بلدا للتسامح، وستكون فرنسا إلى جانبكم وتعزز مجراكم في هذا الطريق من أجل حماية الحريات الدينية والأقليات. وهذه الزيارة بعد لقائنا وبعد افتتاح معرض في معهد العالم العربي بعنوان المسيحيون في المشرق، والذي افتتحته بحضور الرئيس ميشيل عون. وأنا هنا أريد أن أكد لكم بأن زيارتكم هي مهمة جدا، لأنه هذا جزء من تاريخنا المشترك. وبعد ذلك إن فرنسا ستقدم كل جهودها إلى العراق، من أجل مواجهة التحديات، ولذلك نحن نريد أن ننخرط بقوة في إطار الاستقرار وإعادة البناء والازدهار الاقتصادي لهذا البلد. ولذلك أنا أكدت للسيد رئيس الوزراء على إرادتنا لتقديم عام 2017 بحوالي 430 مليون يورو، وسيتم التوقيع على هذا الاتفاق بعد الظهر ليتخذ هذا الاتفاق شكلا نهائيا ورسميا. بالإضافة إلى هذا الالتزام القوي من قبل فرنسا، نحن أردنا أيضا أن نقوم ببعض الأنشطة قصيرة الأجل في مجال الصحة، نزع الألغام، وبالإضافة إلى أنشطة أخرى. ونحن نريد أيضا أن نعزز العلاقات الاقتصادية الثنائية بين البلدين. وبعد الظهر ستلتقون بعدة شركات فرنسية، ونحن نريد أن نضع إطارا لهذا التعاون وأن نقدم الضمانات المالية لمواكبة الشركات الفرنسية. وبالتالي من الآن وحتى نهاية هذا العام هذا الإطار الاقتصادي والمالي سيتم تعزيزه وتوطيده في إطار منتدى بغداد من أجل تحديد كل البنود في مجال الطاقة والدفاع والصناعات الغذائية الزراعية والزراعة، حتى نستطيع أن نطور العلاقات الاقتصادية ونقوم بهيكليتها ومواكبة شركاتنا. كما ذكرت لي السيد رئيس الوزراء، ربما بعض شركاتنا اعتقدت بأن ربما العراق هي بلد حكر على بعض الشركات، ولكن هذا البلد في الواقع هو بلد صديق لكل شركاتنا. على كل الأطراف الاقتصادية الفاعلة يجب أن تساهم في هذا الأمر من أجل إعادة البناء والاقتصاد، ولا سيما في المجال الأغذية الزراعية والزراعية. نحن نريد أن نعزز سوق الصادرات في هذا المجال. بالإضافة إلى كل هذه القطاعات أريد أن يتم تعزيز العلاقات الثنائية في المجال الجامعي والثقافي،
وإن هذا الاتفاق الذي تم التوقيع للتو يهدف إلى وضع إطار للتعاون قوي في مجال التعليم العالي. هذا التعاون المعزز من شأن أن يساهم إلى إعادة تأهيل جامعة الموصل، وهذا يشكل من وجهة نظرنا رمزا قويا. إن الموصل التي أصبحت دمارا بعد مرور تنظيم داعش على هذه المدينة أن تنهض من جديد. نحن سنواكبكم في هذا العمل، حيث نؤكد على التعاون الاقتصادي والأكاديمي في هذا المجال. من الآن وحتى نهاية العام سنعمل بشكل قوي من أجل تكثيف العلاقات الجامعية، حتى أريد هنا أن تكون هناك سياسة قوية في هذا المجال. ونحن هنا نتخذ ونتعهد بكل الالتزامات المالية بالتعاون مع وزارة أوروبا والشؤون الخارجية، وبالتالي في بداية العام المقبل سنقوم بتوقيع اتفاق إطاري استراتيجي بين البلدين الذي من شأنه أن يشكل صفحة جديدة من أجل الفوز بالسلام، ومن شأنه أيضا أن تسمح للحضارة بالعودة. ونحن سنساعدكم في تحقيق هذه السياسة الطموحة، سياسة السلام والتعددية والتسامح. أشكركم على مجيئكم اليوم إلى باريس. بسم الله الرحمن الرحيم. سيد الرئيس ماكرون، أنا أشكرك كثيرا على توجيه هذه الدعوة. بسم الله الرحمن الرحيم. سيد الرئيس ماكرون، أنا أشكرك كثيرا على توجيه هذه الدعوة، وحضورنا في هذا الوقت إلى باريس يؤكد حرصنا واعتزازنا بالعلاقة الثنائية ما بين العراق وفرنسا. هذه العلاقة التي تطورت خلال السنوات أو الحقبة الأخيرة لعدة سنوات، واليوم احنا حريصين على أن نبني مثل هذه العلاقات في مختلف المجالات. العراق اليوم قصة نجاح في انتصاره على الإرهاب، ونريد أن نحافظ على وحدة بلدنا وتطور بلدنا. السيد الرئيس، النجاح الذي حققناه في تعاوننا لمحاربة داعش يجب أن نستمر في هذا التعاون من أجل بناء البلد، وأن يكون هناك استقرار وسلم في جميع العراق. يجب أن نتعاون في مرحلة السلم لتحقيق السلم كما نجحنا في مرحلة التعاون ضد داعش وإرهاب داعش. هذا الإرهاب الذي كان يهدد ليس فقط العراق والمنطقة بل يهدد العالم. أنا أستطيع اليوم أن أزف بشرى إلى جميع العراقيين والقوات المسلحة العراقية وإلى جميع محبي السلام وأيضا شركائنا في التحالف الدولي وكل الذين عانوا من الإرهاب. تحرير مدينة الحويجة اليوم تم على أيدي القوات العراقية اللي هي في غرب كركوك، وفي هذا الإطار لم يبقى لنا إلا الشريط الحدودي مع سوريا. في هذه الحالة تغلبنا على كل الإرهاب في العراق، وتحقيق قواتنا رغم الأزمات التي حاول البعض أن يجرنا إليها، تركيزنا على محاربة الإرهاب والبحث الاستقرار في العراق، هذا لم يكن ليتحقق لولا بطولة الشجعان الأبطال الذين يقاتلون ويضحون على الأرض، وكذلك إسناد المجتمع الدولي وفرنسا من ضمنهم في هذه المعركة الأساسية. هذا الانتصار ليس فقط للعراقيين بل لكل العالم. يجب أن نلاحق هذه المنظمة الإرهابية، نلاحقها في كل مكان. منظمة خطرة جدا وتبعث على عدم الاستقرار في كل مكان. هذا الإرهاب الذي أراد أن يوقع بين أبناء الوطن الواحد، أن يوقع مع الأقليات. نحن انتصارنا على الإرهاب هو إعادة العمل وإعادة هؤلاء النازحين إلى بيوتهم. لحد الآن تم تقريبا عودة 2,000,000 نازح من الذين نزحوا في تحت ظل الإرهاب، عادوا إلى بيوتهم مرة ثانية فيما أسميناه بإعادة الاستقرار للمناطق وتقديم هذه الخدمات إلى المواطنين. لدينا عدو مشترك، وأيضا لدينا مهمة مشتركة في بعث السلام والاستقرار في المنطقة، وممكن لفرنسا بعلاقتها الفريدة مع العراق أن تلعب دورا مهما في مساعدتنا في فرض الاستقرار والأمن في العراق بل في المنطقة جميعا. العراق هو قصة نجاح كبيرة بالانتقال من الإرهاب إلى إعادة الإعمار إلى الاستقرار، وهذا يشع على كل المنطقة بل يشع على كل العالم. نتطلع إلى زيادة مساهمة الشركات الفرنسية في العراق. هناك فرص كثيرة، هناك شركات كثيرة، ربما بحدود 12 شركة فرنسية تعمل في قطاع النفط بالإضافة إلى القطاعات الأخرى، ونحن
ننتظر زيادة هذه الفعاليات في لقائنا اليوم بعد الظهر مع الشركات الفرنسية لتشجيعها إلى الاستثمار والعمل في العراق، وهناك فرص مهمة في هذا الإطار في كل العراق وفي المناطق المحررة كذلك، والتعاون في الجانب التجاري والجانب الاقتصادي وكذلك النفط. أشكركم سيد الرئيس على القرض الفرنسي 430 مليون يورو، والذي سيساهم في دعم الموازنة العراقية ويساهم أيضا في دعم خطتنا لإعادة الاستقرار وإعادة الإعمار في البلاد، وأيضا ندعو إلى حل جميع المشاكل في البلد على ضوء في المنطقة على ضوء الحوار. نحن نأسف لنرى هناك عدة نزاعات في المنطقة، يجب أن يكون هناك جهد إقليمي ونحن نشارك في هذا الجهد الإقليمي وجهد دولي لإيقاف كل هذه النزاعات، والتي هي فسحت المجال لظهور هذه الجماعات الإرهابية منها داعش. يجب أن نتعاون من أجل القضاء على هذه النزاعات المسلحة التي لا تخدم هدفا بل ترجع النمو والتنمية في المنطقة إلى الوراء، وأيضا تسبب في نشوء حالات صدام وحالات إرهاب غير مقبولة. همنا أن نحفظ سيادة العراق على ضوء الدستور العراقي. لدينا دستور، وهذا الدستور صوت عليه أكثرية ساحقة من المواطنين العراقيين في العام 2005، وهو يجمع جميع العراقيين، وقد صوت عليه أيضا مواطنون الكرد. الاستفتاء على الانفصال هو خروج عن الدستور وخروج عن هذا الإجماع، ونحن رفضناه، والمحكمة الاتحادية العراقية والبرلمان العراقي قرروا بأن هذا الاستفتاء هو غير دستوري وغير صحيح. بالطبع داعش حاولت أن تقضي على التنوع في العراق ولكنها فشلت، بدليل أن التنوع لا زال موجود في العراق، ونحن نعتز بمواطنين الكرد لأن العراق لكل العراقيين، والدستور العراقي يؤكد على حقوق كل المواطنين. نحن ليس لدينا درجات في المواطنة في العراق. هذه الدولة وواجب حكومتي أن تخدم المواطن العراقي بغض النظر عن تبعيته وبغض النظر عن انتمائه، وهذه هي سياسة هذه الحكومة، ولهذا حررنا كل المناطق في العراق بغض النظر عن انتمائها، بغض النظر عن هويتنا، لأن نرى من مسؤوليتنا أن ندافع ونحمي المواطن العراقي. نحترم كل تطلعات المواطنين بضمنهم تطلعات المواطنين الكرد، أنا أحترم هذا التطلع، ولكن علينا أن نعمل معا. نحن في بلد واحد ضمن مصالح مشتركة، ويجب أن تمتد السلطة الاتحادية حسب الدستور سواء في المنافذ الحدودية أو في المناطق المتنازع عليها. وأنا أوجه دعوة إلى قوات البيشمركة أن تعمل معا كما عملنا في تحرير الموصل معا بين الجيش العراقي وقوات البيشمركة. أدعو قوات البيشمركة في المناطق المتنازع عليها أن تعمل جنبا إلى جنب مع القوات الاتحادية العراقية وتحت قيادة القوات الاتحادية من أجل توفير الأمن للمواطنين، ومن أجل أن نقوم بإعادة بناء واستقرار هذه المناطق. هذه المناطق عانت كثيرا خلال الفترات الماضية، وسواء في ظل النظام السابق أو من على يد الجماعات الإرهابية بعد 2003، وعلينا الآن أن نعمل معا في هذا الإطار. دعوتي إلى الجميع، لا نريد مواجهة مسلحة، لا نريد أي عداء وأي مصادمات، ولكن يجب أن تفرض السلطة الاتحادية، ولا يجوز لأحد أن يعتدي على السلطة الاتحادية في هذه المناطق. دعوتي إلى البيشمركة أن تكون جزء من القوات الوطنية العراقية تحت القيادة العراقية الاتحادية، وأن تعمل مع هذه القوات لفرض السلطة على جميع هذه المناطق. أنا أعود مرة ثانية، هناك مؤتمر لإعادة الإعمار في العراق من مساعدة كل الدول. نحن بصراحة قضية العراق تجربة فريدة، وفرنسا تلعب دور مهم، وأنا مع الجدول الذي اتفقنا عليه من خلال لقاءاتنا واجتماعاتنا ونقاشنا. الجدول الذي اتفقنا عليه أرجو أن يتم إنهاءه من خلال المؤسسات الحكومية في البلدين، ونستمر في هذا التعاون، وخصوصا في مجال تشجيع التعاون الاقتصادي والتجاري بين البلدين، واستمرار التعاون الأمني لتعزيز قواتنا وللقضاء على أي وجود إرهابي ليس فقط في العراق بل في المنطقة. شكرا سيد الرئيس.